العزيزة ديالي. هاد السكاتة امتى غنحيدوها امك؟ امتى غنحيدوها؟ I love the way قالت لكم هاد البلاصة رانا فين جيت ليها؟ قلت لها لا، انا ما جيتش ليها. قالت لك لا راه جيت ليها. قلتي باقا عاقلة وماما باقا عاقلة. وامي. ماما تتجيها الكروسه، تتجيها وين؟ زوينة باش تكا عليها. هنا جينا عقلت الدروج والدوره والحوانت. جينا ال outlet، ولكن حنا ما جايينش باغي نديرو shopping، بقاش مستحيل مع امي تشري شي شرويطه. الا شريت شي شرويطه تخرجها ليا. اليوم جينا ناكلو. مستحيل مستحيل تشري شي حاجة، خصني تنكون بوحدي. هنا تيبيعوا تيشورتات ديال الرجال واعرين بحال هادي النيت اللي لابس الشاب بلال. ايوا ويلي هذاك الرعاء. لا لا زوينة امي زوين. تبعتها وتحصينا. امي الغزالة، امي الغزالة. Grazie. بغيتي امي؟ كنت تصوري لي داكشي صيفطيه. ايوا جينا عند ايوا. سميتو هاد القهوة بارتين هاد القهوة بارتونوبي. هادي زوينة فيها الحوت. تيديروا فيها ماشي قهوة، restaurant. ايوا restaurant. ايه حنا جالسين برا لحقاش ال restaurant راه ديونا لداخل. على دوك يبداو يفرطوا لينا في دوك الجلود. عرفتوا شنو هما الجلود؟ هي الشاورما. I love the way you laugh. I love the thoughts you keep. Open up your heart to me. Let me in, let me in. I love your little. نور السرور الغزالات ديالي، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وباحسن الاحوال. امي تشوف فيا تقول هادي اش دير اش تقول. المهم الغزالات ديالي تنتسناو الشاب ديالي اللي يجي عندنا واحد ال commissione خاصنا نمشيو نقضيوها وصافي. المهم وجي درت ليه écran solaire، شوية ديال البودغ وصافي، وماسكارا وعكير، والله يعاون العونات. يلا نشوفوا من بعد، نديكم معايا نوريكم فين غادية. اليوم ما طراسكش حجباني تندير بحال بحال شي جد. البلد ديالي وصلنا ما بقاش بزاف ويوجدوا البرودويات، ما بقاش بزاف ونكملوا. المهم مازال شوية ديال الخدمة، مازال شوية ديال الخدمة، على l'emballage وعلى l'étiquette l'esterno، داكشي ديال l'esterno هو اللي باقي. اما ال produit في حد ذاته وجد، خاص غير المهم l'emballage يكون زوين، يكون مكتوب بعده لغات باش يفهموا بزاف ديال الناس، الكراتن يكونوا مصايبين مزيان، l'étiquette يكونوا مزيان. المهم راكم عارفين ال made in Italy راه تيقلبوا على ادق حاجة، ادق تفاصيل خاصها تكون قاده مزيان. هاي. Ciao. Ciao, ciao. Tutto bene? Non so vedere. Dai, lo faccio vedere. هذه هي la machine اللي كتلصق l'étiquette.